السلام عليكم احبائي حبيباتي في الله، كنتمنى تكونوا على خير ان شاء الله. غادي نديروا واحد الوصفه جد فعاله للسعال، يعني الكحه. كنحتاجوا نص كاس تاع زيت الزيتون، نص كاس تاع الماء، واحد 3 ولا 4 ديال الفصوص ديال الثوم، والقليل من السكنجبير او الزنجبيل. بالنسبه للناس اللي عندهم الضغط لا طونسيون بلا ما يديروا هذه الوصفه، لان الثوم كيأثر عليهم واحد شويه. راها الوصفه سهله ولكن عندها واحد المفعول جد رائع. طريقه سهله وبسيطه. غادي نقسموا هاد الدراسات نتاع الثوم، واللي بغى يحكم كاع من الاحسن يكون مزروب باش يبغي يدير دغيا الوصفه يحكم في الحكاكه نتاع المطيشه. غادي نقطعوا هاد الثوم طريفات هكا وغادي نديروه في الكسرونه. غادي نضيفوا عليه القليل من الماء، وغادي نزيدوا الزيت. غادي نخليو هاد الخليط حتى ينشف مزيان من الماء، يبقى غير الزيت بوحدو، ونضيفوا عليه سكنجبير، ونزيدوا عاد البيضه. وغادي ندير هاد الشيء يطيب وعاد نوريكم النتيجه النهائيه. هذا هو الشكل النهائي نتاع الوصفه بعد ما طابوا دوك الدريسات ديال الثوم ونشف داك الماء، بقى غير الزيت. فكست واحد البيضه. كنصحكم بالبيض البلدي، ولا ما كاينش ديروا غير الرومي. ودرت ديك المعلقه نتاع السكنجبير، اللي بغى ينسم بالكمون ينسم. ولكن ما تاكلوا هذه الوصفه حتى تدخلوا لفراشكم باش ما يضركمش البرد. شربوا الماء ودخلوا لفراشكم عاد كلوها 3 ايام ان شاء الله بالشفاء. راني جربتها ماشي مره ماشي بجوج ولقيت نتيجه، يعني ما عندي ما غادي نقول لكم. جربوها وردوا عليا الوصف، وردوا عليا في الكومونتير. كنديرها حتى لولادي الصغار، كنديرها لهم، ولكن ما كنصحش بها الناس اللي عندهم الضغط لا طونسيون. هذه هي الوصفه نتاع اليوم. كنتمنى تدعموني بلي لايك والاشتراك وشي كومونتير يكون زوين، وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم.